اخاف لاخوانت الزلف لاخوانت، عسلامتكم البنات، مسا الخير عليكم كامل. اليوم رايحه ندير كور جديد، راح ندير اون لوسون جديده في لابرودغي توجور بلو بوين زيكزاك. كي قلت لكم هادو هما المفاهيم الاولى تاع الطرز، هادو هما لي موتيف الاولين اللي نخدموهم كامل. اليوم البنات رايحه نخدم لكم هاد لو موتيف، داكوغ، بزاف شباب وبزاف ساهل و ميم طون. فوالا البنات باش نخدموه قلت لكم لو فيل ديما على 3 ولي كوي تاعك بيان سور يكون شويه كبير، وبسم الله وتكلوا على ربي البنات. فوالا في حدايلنا دونك غادي نخدم لو بروميي زيكزاك ديجا خدمه في السيت، دونك لو دوزيام ادي السفلى. فوالا لو موتيف هاكي نستخدميه توجور ديال لابرودغي، يشبح مليح. زمارة تخمض اون روب دو ميزون، زمارة تخمض بور لا مونش. فوالا البنات هذا موتيف بزاف سامبل وبزاف براتيك، دونك راك تتفهمها سلاقل يوكل هذا يتفهمن. دونك اثي حدايين لو بروميي زيكزاك اللي تخمط، داكوغ. لو دوزيام زيكزاك هذا سفلى وتدغلق سلاقل. فوالا هكذا. وباش راك تديفا سوا خمم تسلقيس 1 سنتيمتر، il dépasse pas 1 سنتيمتر، و توجور تكونطرولي تروحو ديراكت ترزدف كان. فوالا سيم تتخمم حتى في التيسو كان باغ اكزومبل يوكلا تحفظهم ان بتي مورسو دو تيسو يكفي. فوالا في حدايين جيسبر تعجبكم نت الخدمينو، جيسبر راك توصل على الميساج. كايني اشاك فوا ما نبداو الحاجه باغ اكزومبل جو في اسيي مشى بروفيتي لوكازيون يمكن تخمم لو كور بيان سور، وخدمه لي كوراكي باش تغاردي غير لا برودغي كان غوري. جيمري بيان تكمل تروح من بعيد بيان سور. فوالا تدوالينك يا كان دان يظن باسكو تاكي لا برودغي القبايل، دونك جيسبر تدور زداد توجور. فوالا تي حدايين فوالا باغ اكزومبل لو موتيف دي فراكا بيان سور باغ اكزومبل المبتدئات نقول لهم نورمال، واذا خسرتوه لا بروميير فوا لا دوزيام فوا بوركوا با. انا خدمت شحال من خطره وخسرت وتعلمت في قماش في جبات صغار، تعلمت في قماش بيان سور نورمال. ومع الاول ما كانش يخرج لي هكذا، بصح مع الوقت توالفي وتخدمي غير بالعقل سي نورمال تولي محترفه. فوالا البنات تعلموا تخدموا حاجه نقيه وشابه، ميم سي تكون حاجه صغيره بصح تكون نقيه. فوالا وحاجه اللي تخرج من القلب ديما تكون نقيه. فوالا donc les filles, j'espère à partir du mois d'août je vais essayer de vous donner des cours de la broderie berbère, d'accord. là si un peu de mode même de la broderie berbère, les premiers points bien sûr. c'est pour ma copine Simsima parce que il est vraiment formidable. من تسات خدم la broderie kabyle mais تبغى تحفظ la broderie berbère, donc Assinia il n'y a pas de problème. À partir de mois d'août inchallah je vais essayer de vous donner des cours de la broderie berbère. Voilà في حنايا le motif دي فراكاكي. donc toujours سيم تتخمم في الحاجه زديا خاص يطيح مي داين زديا توجور. دونك لو فيل ينوض توجور على 3 تبازي غا في لو فيل كاع في 3 باسكو ما تخمط في 3 ادي فا فريمون يتباند تري بيان الغرزه. فوالا اليوم جبت لكم الاسم تاعها بالعربيه، قالوا لي بلي واسمها الغرزه. فوالا
ومن بعد فوالا في حداين غتكسمتي بيان سور شي طحني هاد نوغال ساخديم. دونك ا بارتير دو لا فوالا الساكيسيا مشاو تتسفنا خديم مليح فوالا. façon je vais essayer نمشي نتخمر دي كور ديال لا برودري كابيل ومن بعد je vais essayer نمشي نتخمر لي كور ديال لا برودري بربر مي اخت دبازي غا في لي بروميي باز يوكيس في لي بروميي موتيف ديال يوكيس روح مسلاقل سلاقل سلاقل كان وتحفظهم فوالا. اقلي تسيا شاك فوا نمشي على ديك واش طاحن الوقت ايوا كنا تتخمى ان بو طرافاي. و si qui veut te contacter être contacté par le Facebook si Mariam Lili a fait le travail c'est broderie berbère et kabyle. Voilà. Le fil satiné يوعر. Vous pouvez تستخدم الفيل الخيط نورمال ولكن نستخدم يتخقط ستماشيت وينا باسكو يخدم على كي كرساله داكوغ. فوالا تعاود تتفاهموا مليح سي الجاي كي نظن. دونك هكا فوالا البنات عندنا وقت حنا نساو ولا غير عندنا وقت. دونك الوحده فيكم بيان سور هادو اللي ما يخدموش اللي قاعدين في الدار ماذا بيكم كي تقعدوا جبدوا شويه خيط وشويه قماش وخدموا دي بتي موتيف هكذا. وما باليش انايا ديجا لو فات كو تخدمي لروحك حاجه ما باش تمبليزير راه بالعقل وتتعلموا كامل. فوالا de toute façon j'espère فهمتيت j'espère فهمتوني. لو بوين زيكزاك نقدروا نديروا به دي موتيف ديفيرون وهذا نخدموه. لو موتيف هذا هو الديبو تاع شبايكيه كي تعلموا هذا ساهل باش تخدموا شبايكيه. فوالا ميدموزيل فوالا ميدام عطاكم الصحه امي دوالمت بيان سور كونسونطريمت كان شويه هذا تفهمت لو كوربو ساقي. دونك نسكشم لي فيلاكي سلاقل فوالا فوالا ادي فاكاكي فوالا اي بيان سور ادي فاينقا خممت شي طوح بويني نقان خير بطاس بويني عوجين داكوغ. اي فوالا اتي حداين قرا كتب كاين يمشي حمله غتخمر لو كور الا قا شاك فوا هذا كنت مده غجديد اشاك فوا كنت مده ليدي وخديم. دونك ايوا كان هذاك تتفاهما اذا شوفها كنت توصل لو ميساج هكي. دونك فوالا شنو زعما نخمم كويس. فوالا ميدام هذا واش نقدروا نديروا بلو موتيف اللي خدمناه. لو موتيف اللي خدمناه هو هاد لو بلون فوالا جاي شغل مقيرطه ويمشي شغل سلسله ويمشي. فوالا لو بوين هذا نقدروا نديروا به بلوزيور موتيف نقدروا نخدموا به لو موتيف هذا فوالا ويخرج بزاف شباب سورتو كي تعمر بلي كولور. فوالا هذا هو لو كور تاع اليوم. نتمنى يكون عجبكم البنات واللي عندها كومونتير تجيني فوالا تقول لي ماشي مشكل. و كما يقولوا نخليكم على خير.
تهلاو في روحكم و فوالا، تهلاو في روحكم وخدموا غير بالعقل، ودمتم في رعاية الله وحفظه. والسلام عليكم البنات، ربي يحفظكم ويستركم ويفرج علينا جميعا. شكرا.